يابا شلونكم؟ اليوم راح نسوي وصفة من وصفات أمي، فبالتالي راح نجيب هذا الكوب اللي هي دائما تستعمله بالقياس، وراح نخلي من عنده كوبين طحين، ونفس الكوب هذا راح نخلي من عنده كوب واحد جريش، ونفس الكوب هذا راح نخلي من عنده كوب واحد برغل. وهسه أنا راح أخلي فوقها 4 طن ملح، ونخليها من نص طن فلفل أسود. وهسه راح نخلط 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 ونخلط كافي. وهسه راح نخلي نفس الكوب مي بارد، راح نخلي من عنده كوبين او كوب ونص حسب نوعية الطحين مالتكم، نوعية البرغل ايش قد تسحب رطوبة ومي. وهسه راح نعجنها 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 نعجنها. بعد ما امي صيحت علي وقالت لها ليش تعجن بالسكينة، عجنها بيدك زين. هسه اعجنها اني كلش زين بهالطريقة هذه. لازم العجينة مالتنا تصير بهالقوام هذا شوية لينة. راح نغطيها ونخليها ترتاح اقل شي ساعة حتى كل الرطوبة هاي تنشرب ويصير عندنا عجينة بيرفكت. بما ترتاح العجينة مالتنا راح نحضر الحشوة. أول شي راح نجيب 4 طن بصل، راح نجيب هالسكينة راح نقصهم بالنص ونخليهم بالقطاعة أم الهندر. وهسه نسد الغطا مال القطاعة أم الهندر ونحاول نضرب هندر، والهندر ما يشتغل عطلنا القطاعة أم الهندر. شلون شغلة تعبانة هذه. يلا خلينا نجيب هاي القطاعة الكهربائية، راح نشدها على الكهرباء. وهسه راح نخلي بيها كمية البصل مالتنا وراح نطحنها بحيث البصل مالتنا يصير طحن ناعم بهالشكل هذا. ما نريده كلش كلش مطحون ولا كلش كلش خشن، وسط. راح نخلي البصل مالتنا بكاسة. هسه راح نرجع نسوي الكمية الثانية. راح ناخذ كم بصلاية نقصها همينة ونخليها بالقطاعة، نطحنها نشيلها نخليها بالكاسة. بقت عندنا الوجبة الأخيرة من البصل، راح نقطعها همينة أرباع ونخليها بالقطاعة هذه، نطحنها ونشيلها نخليها بالكاسة. صار عندنا طن بصل. هسه احنا نريد البصل مالتنا يذب المي مالته ويذبل كلش زين. ايش راح نسوي؟ راح نخلي فوقها 4 طن ملح، نخلطه كلش زين، نعدله ونشيله نخليه بصفحة. طبعا ما احكي لكم البشي بهالمرحلة هذه لأن ريحة البصل تفوت بالدماغ. هسه مثل ما سوينا بالبصل راح نسوي بالطماطة. راح نقطعها 4 نخليها بالقطاعة هاي، نطحنها ونشيلها نخليها بكاسة. هاي أول كمية. ثاني كمية نسوي نفس الشي، نقطعها نخليها بالبلندر، نطحنها نخليهم بالكاسة. صارت عندنا طماطة هسه جاهزة. هسه راح نجيب العجينة مالتنا ونشيكها. باعوا شلون صارت العجينة شوية متماسكة ولأن شربت كل الرطوبة والمي. ايش راح نسوي؟ راح نقصها بالنص تماما ونشيل هاي القطعة نخليها بكاسة ثانية حتى نسوي قاعدة ونسوي وجه. العجينة مال الوجه عندي هنا 4 طن لية، راح نشيلها ونخليها على العجينة. بعدها راح نصب فوقها مية الطماطة وراح نخلي نص كمية الطماطة فوقها. واخر شي راح نخلي فوقها خاشوقتين كبار معجون، مهمة كلش. بعدها لازم نعجنها كلش زين حتى اللحم يدخل داخل العجين والمعجون والطماطة كلهم ينخلطون، يصير عندنا عجينة متماسكة للوجه. هذا قوام العجينة اللي احنا نريده، ممتاز بيرفكت. راح نشيله ونخليه يرتاح بصفحة. وهسه راح نسوي شوية تنظيفات لأن أمي واقفة على راسي تنطيني تعليمات. حتى نسوي الحشوة مالتنا عندنا هنا اللحم مال البقر مخلوط ويا دهن مال غنم، بس شنو التقطيع مالتهم يكون شوية كبير مو كلش ناعم بهالشكل هذا. راح نضيف فوقهم كل كمية البصل اللي سويناها بالبداية، وراح نخليها من فوقهم كمية الطماطة اللي بقيت عندنا. خلي فوقهم 4 طن ملح و4 طن فلفل أسود. وهسه راح نخلطهم كلش زين بحيث يتجانسون ويصير عندنا الحشوة جاهزة. هسه حتى نسوي العروق راح نجيب صينية بيها ورق مال زبدة. راح ناخذ العجينة اللي ما بيها أي شيء واللي هي راح تكون القاعدة، نكورها شوية ونشيلها نخليها بوسط الصينية. هسه هالفقرة هاي كلش مهمة، شوية ايدينا مبللة ولازم نفتح هاي الطبقة نسويها كلش خفيفة. كل ما كان العروق مالتنا طبقاتها خفيفة كل ما أطيب وأحسن. ناخذ لنا 4 طن حشوة ونشيلها ونخليها على العجينة، وهمنا راح نفردها فردا جيدا. الطبقة الأخيرة مالتنا واللي هي العجينة مال الوجه اللي سويناها قبل شوية راح تكون عندنا كلش هشة، وهذا هو المطلوب حتى يطلع عندنا العروق كلش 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 هش. راح نخليها على الوجه ونبدأ نفردها فردا جيدا. لازم عندنا تصير كلش خفيفة، والأطراف هاي كلها نسدها. بقى هنا أمي هاي هنا عندك فتحة، هنا عندك لحماية طالعة، هنا عندك ما أدري شنو، هنا عوجة. إيه دخلي نشتغل، خلي عوفينا نشتغل. للوجه راح نجيب شوية معجون ونطق فوقها بيضة وراح نخلطهم كلش زين بحيث المعجون يذوب عندنا بالبيضة. وهسه راح ندهن الوجه مالتنا مال العروق بهذا الخليط، ينطينا لمعة وينطينا لون يخبل. هسه راح نشيله وندخله فرن حارة 200 إلى أن يستوي من برا من جوا ويطلع عندنا عروق يخبل. هذا العروق مالتنا صار جاهز، طلعناه من الفرن. راح نزحلقه. هاي شنو بس لا لزق. إيه لا ماكو شي ماكو شي. بسم الله 1 2 3 1 2 3 يلا. عروق صار مالتنا جاهز. يا باي كملنا العروق. هسه راح نجربه. بسم الله. راح نقصه.
طن حرارة طن. هسه راح نجربه بسم الله. باعوا الاسفل مالته شلونه؟ بيرفكت. يراد شوية ملح. ليه ما خلينا طن ملح؟ خلينا يمكن. رهيب رهيب يابا. هذا العروق ان شاء الله حبيتوه، وفي مال لا انا اروح اكل. تعالي انتو في مال لا. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.